नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना वमन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु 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 ला शरीक लहु वहदहु बिवहदतिही व किब्रियाइही व अज़मतिही व रिफ़ाअतिही व फ़दीलतिही बिला मुददिन व जुददिन व नुददिन व बस्रिन फिल कमाल وبسلطان وبإعلان وبإيمان وبإيمان وبإفضال وبفرقان وبقرآن بجمال وحده لا شريك له في الملك والخلق والأمر وحده بوحدته وموحدا بوحدته وموحدا بوحده ووحيدا وواحدا وأحدا قل هو الله أحد وحده بوحدة وموحدا بوحدته وموحدا بوحده ووحيدا وواحدا وأحدا قل هو الله أحد وحده لا شريك له لا جد له ولا ند له ولا نظير له ولا بدير له ولا عشير له ولا بشير له لا داني له ولا مداني له لا كاظم له ولا مكذب له لا ناظم له ولا منظم له هو أبدي أزلي صمدي الله الصمد وحده لا شريك له لا جلد له ولا بلد له ولا بلد له ولا والد له ولا مولود له لا عضو له ولا جزم له ولا نظم له ولا نسب له ولا ولد لم يلد ولم يولد وحده لا شريك له لا مثل له ولا مثيل له ولا تمثيل له ولم يكن له كفوا أحد وحده لا شريك له في الملك والخلق والأمر وحده لا شريك له ومن يشرك في ذاته وصفاته وآياته فكأنما خر من السماء ومن تقرر وتقرب وتصدق وتوسل بعليهم ونبي وتقي ونقي ونعيم وشهيد فقد فاز فوزا عظيما وحده لا شريك له في الملك والخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ونبينا وعيدنا ومخدومنا وممدودنا ومعصومنا ومقسومنا نورنا ونور عيوننا ونور قلوبنا ونور إيماننا ونور ذات ربنا سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صدق الله العلي العظيم جاء محمد سراجا منيرا صلوا عليه كثيرا كثيرا